السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. اليوم اخوتي غادي نوريكم كيفاش تزيدوا متابعين في انستغرام. بالنسبه للفيديو اللي فات وريتكم كيفاش تسجلوا في الموقع. اللي باقي ما شافوش اخوتي غادي تلقاوه في صندوق الوصف ان شاء الله. فاش اخوتي كنتسجلوا في الموقع كيعطينا 30 نقطه هديه. ها هي اخوتي، انا زدت عليها شي نقاط داكشي علاش. كنجيو اخوتي هنا لهاد ثلاثه الشريطات اللي كاينين الفوق في الموقع، كنكليكيو عليهم. كنجيو اخوتي هنا كنكليكيو على كسب اعتمادات. كيف كتشوفوا اخوتي هنا كاينين مواقع التواصل الاجتماعي باش نجمعوا منهم النقاط. كنجيو اخوتي ونكليكيو على موقع يوتيوب. كندخلوا الاختيار الاول يوتيوب. كنجيو اخوتي هنايا وكنكليكيو على لايك اللي تحت العلامه ديال اليوتيوب، كيدخلنا اليوتيوب ديريكت. من بعد اخوتي كنديروا لايك وكنرجعوا للموقع، كنكليكيو على كونفيرم اللي بالزرق. هنا خوتي غادي يعطيونا نقطة، ها هي زائد واحد. هنا خوتي تيقولك لا توجد مهام حاليا. غنجيو لثلاثة الشريطات اللي فوق اللي في الموقع. نفس الطريقة خوتي غادي نكليكيو على موقع يوتيوب، نكليكيو على يوتيوب اشتراكات. هنا خوتي غيطلبوا لنا نشتركوا في القنوات. غادي نكليكيو على اشتراك. هنا خوتي غنديرو اشتراك ونخرجو. هنا خوتي غنكليكيو على كونفيرم بالزرق. هنا عطاونا 5 النقاط. كنجيو اخوتي كندخلو نفس الطريقة كنديروها، كنكليكو على كونفيرم بالزرق. كنبقاو نعاودو اخوتي نفس الطريقة حتى كيقول لنا الموقع لا توجد مهام حاليا. هنا اخوتي كاينه واحد الميزة في هذا الموقع هذا، يمكن لكم ديروا تعليقات في اليوتيوب تجمعوا بهم النقاط. غادي نجيو اخوتي نكليكيو على ثلاثة الشريطات اللي فوق في الموقع، نجيو نكليكيو على كسب الاعتمادات، كليكيو على تعليقات يوتيوب. هنا اخوتي كنكليكيو على كومونت بالعربية التعليق، كيدخلنا اخوتي اليوتيوب. كنكليكيو على بلاصة التعليق نكتبو مثلا اي تعليق اخوتي، ما كاين حتى مشكل. كنخرجو اخوتي وكنرجعو للموقع، كليكيو على كونفيرم تأكيد. نفس الطريقة الخوت. غادي نرجعو للموقع. انتم اخوتي غنكليكيو على تأكيد وغيعطيونا 2 نقاط. كليكيو اخوتي على ثلاثة الشريطات اللي الفوق، كليكيو على كسب اعتمادات. هنا اخوتي غنجيو الانستغرام نوريكم كيفاش تجمعوا بها حتى هي النقاط. كنجيو نكليكيو على متابعين انستغرام. هنا اخوتي غيعطينا حسابات نشتركوا فيهم مقابل النقاط. هنا اخوتي كيعطينا الحساب الاول 4 نقاط، غنكليكيو على فلو. نديرو لها اخوتي متابعة. من بعد ندخل للموقع ونكليكيو على تأكيد. هاد الحساب اخوتي غيعطينا 3 نقاط. ندخلو كليكيو على ابوني، نديرو تأكيد. انتم اخوتي كيف كتشوفوا تزادنا 3 نقاط. غنجيو اخوتي هنا الكسب الاعتمادات. نرجعو اخوتي باش نوريكم اللايكات حتى هما كيفاش. كنجيو كليكيو على لايك. هنا اخوتي كنديرو لايك الصورة وكنخرجو نرجعو للموقع. غادي نكليكيو اخوتي على تأكيد. كنديرو اخوتي نفس الطريقة. المهم اللي ما فهمش الشرح ولا في الموقع شي حاجة اخوتي يخليه في التعليق، لا تواصلوا معايا في الانستغرام غتلقاو الرابط ديالو صندوق الوصف ان شاء الله. المهم الخوت غادي نوريكم كيفاش بالنسبه اخوتي لهاد النقاط اللي جمعنا دابا، غنوريكم كيفاش تحولوهم المتابعين في الانستغرام. كنجيو الخوت هنا على 3 النقيطات اللي فوق، كنكليكو اخوتي على اضافه واداره المهام. كنجيو اخوتي هنا المتابعين الانستغرام. هيا اخوتي يتبع انستغرام.
هنا خوتي كيطلبوا منا الرابط ديال الانستغرام. كنجيو اخوتي كنفتحوا متصفح في جوجل كروم، كنجيو نكليكيو على متصفح جديد، كليكو على زائد، كنجيو اخوتي وكنكتبوا www.instagram.com. كندخلوا هنا اخوتي غادي يدخل لكم ويطلب منكم نتوما الرقم وكلمة السر. انا اخوتي دخلت ليه من قبل. كنجيو اخوتي هنا الملف الشخصي، كنكليكيو على الصورة ديال الحساب ديالي كيف كتشوفوا اخوتي لتحت. كنجيو اخوتي هنا لبلاصة البحث في التطبيق ديال جوجل كروم، كنديرو اخوتي نسخ لهاد الرابط هذا كيف كتشوفوا هو فيه اروباس اسم ديال الحساب ديالي. نجيو اخوتي هنا وغادي نحطو الرابط اللي جبنا من انستغرام. غادي نجيو اخوتي هنا الاعتمادات، كليكيو عليها، غادي يعطيونا النقط. غادي نحط اخوتي هنا 4 نقاط. هنا اخوتي كل شخص دخل عندك يتابعك غادي تنقص لك العدد ديال النقاط اللي حطيتو هنا. مثلا حطيت 4 غادي تنقص لي على كل شخص 4 نقاط. المهم الخوت هنا في هاد البلاصه هادي كتسناو حتى كيوصلكم المتابعين على حسب النقاط اللي عندكم في الموقع. غادي ندخل اخوتي نجمع النقاط بينما يجيو المتابعين. نديرو اشتراك، كنرجعو للموقع، كنديرو تأكيد باللغة الفرنسية كونفيرمي. كيف كتشوفوا اخوتي النقاط تيتزادوا، وفي نفس الوقت المتابعين كيدخلوا للحساب الانستغرام. هاد الموقع اخوتي راه صادق 100%، وما عندكم مناش تخافوا. بالنسبه للناس اللي ما فيهم لا يجمعوا على نقاط، يمكن لهم يشريوا الخدمات في هذا الموقع، راه فيه خدمات بزاف. غادي نجيو اخوتي ندخلوا للانستغرام. كيف كتشوفوا اخوتي هما متابعين بداو كيدخلوا للحساب. كانت اخوتي في الاول 22، دابا 74 متابع. كيف كتشوفوا اخوتي 52 متابع في قل من 10 دقائق. كانت عندي في الاول اخوتي 22 متابع، دابا 74 متابع. غادي نخلي لكم الخوت الرابط ديال الانستغرام باش تاكدوا بان راه الموقع صادق وما كيتنقص حتى متابع. الا ما فهمتوش اخوتي شي حاجه في الشرح خليوها لي في التعليق، ولا دخلوا عندي الانستغرام غادي نجاوبكم ان شاء الله. وما تنساوش اخوتي تابوناو في القناه وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. رمضان